من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم حادة ماشي هي هذيك في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ضيق في التنفس، حتى بالنسبة للناس اللي عندهم المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، ما عليك اختي غير بهذه الوصفة. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا الاكبر واكثر عدد من اللايكات باش يوصل بزاف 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 ديال الناس، ولينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. وكنقول لكم دابا خليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه تحضير. الله على بركة الله غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول حاجة اللي غادي نبدا بها اولا اللي غادي تكون خاصها تكون عندي في هذه الوصفة هذه اللي هو الليمون اولا الحامض. الليمون اولا الحامض فهو غني عن التعريف وعنده عده مزايا الجسم ديالنا اللي كيف ما قلت لكم اللي كنعانيو من بزاف د الحوايج surtout في هذه الوقيته هذه، فكل شيء مريض. الحمد لله الوصفة اللي غادي نستعمل معكم فهي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو اللي عندنا في هاد الفترة هادي. اي الم كتعانيو منه فان شاء الله باذن الله هاد الوصفة هادي غادي تهنيكم نهائيا من هاد المشكل. اول حاجة هنايا عندنا كيف ما قلت لكم اللي هو الليمون اولا الحامض، وهو غني عن التعريف. هنايا عندي الليمون الاخضر وعندي ايضا الاصفر. هنا بالنسبة لكم اللي متوفر ديروه، ولكن الا كان متوفر هذا الاخضر هذا فمن الاحسن، لانه كيفيدنا في الجسم ديالنا وعنده واحد الجهد او القوة اكثر من الليمون الاصفر. المهم كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ واحد نصف حامضه او ليمونه على هذا الشكل، وغادي ناخذ واحد الكاس على هذا الشكل. غادي نزولوا هاد البذور هادو، غادي نزولوهم على هذا الشكل، وغادي ناخذ واحد الملعقة وغادي نبداو نخويو الليمون ديالنا في هذا الكاس هذا على هذا الشكل. من بعد غادي نزولو له داك البذور بطبيعة الحال. ماشي غير غادي نعصروه، ولكن غادي ناخذ له هاد القليب ديالو، ما نحتاجوش غير عصير فقط. كيف ما كتشوفوا هنايا تقريبا تيبقاو لنا غير هاد الجيوب هادو. دابا غادي نحيدو هانتوما. دابا غادي ناخذ واحد الفص ديال الثوم، واحد الفص ديال الثوم كيف ما كتشوفوا، يكون متوسط ولا صغير داكشي على حسابكم. غادي نزولوا له هاد القشرة ديالو على هاد الشكل. هنايا واحد المبشره اللي تكون رقيقه، ما ناخذوش هاد المبشره هذه الغليظة، ولكن ناخذ هاد الحكاكه هذه اللي تتكون رقيقه، وغادي ناخذ هاد الفص ديال الثوم غادي نحكوه فيها. كتشوفوا الفص ديال الثوم ديالي انا حكيته جيدا، فما كيبقاش فيه الرائحة نهائيا مع الحامض. فرائحته ما كتبقاش في هذه الوصفة هذه. وكيف ما كنعرفوا ان هذه الوصفة كيف ما قلت لكم فهي زوينة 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 بزاف، غير جربوها وما غاديش تندموا نهائيا، غادي تخلصوا من هاد المشاكل كاملة كيف ما قلت لكم، وغادي يكون علاج تام باذن الله. هذه كيف ما لاحظتوا معايا غادي ناخذ هنايا القرفه اولا الدارسين، القرفه اولا الدارسين. بالنسبة للناس اللي متوفرة عندهم القرفه بحال هكا اعواد يمكن لهم يضيفوها ماشي مشكل. بالنسبة للناس اللي متوفرة عندهم القرفه هكا مدقوقه اولا مطحونه فيستعملوها ايضا، ولكن الكمية تكون غير صغيرة من عود القرفه. وحتى الكمية ديال القرفه وهي مطحونه كنستعملوا حتى هي كمية صغيرة. هنا كيف ما كتلاحظوا هي هذه، غادي ناخذ واحد الكمية. غير واحد شوية، حيت هنايا مدقوقه ما خصناش نستعملو بزاف. واحد القبيصه ديال القرفه على هذا الشكل، كنحركوها مزيان. على هذا الشكل. المرحلة الاخيرة كيف ما لاحظتوا معايا غادي نضيفوا هذا المكون الرائع، مكون ما نقولش لكم عليه النتيجة ديالو هائلة بزاف بزاف بزاف، اللي هو اكليل الجبل او لا الازير، ازير او لا اكليل الجبل. غادي نستعملوا منه هنايا واحد الكمية ماشي بزاف بطبيعة الحال، حيت هو عندنا طري، غادي نستعملوا غير هاد الكمية فقط. وبالنسبة للناس اللي غادي يسولوا اللي ما عندهمش الازير او لا اكليل الجبل طري، فيمكن ليهم ياخذوه غير هذاك يعني اللي كيكون ميبس، حتى هو كيعطينا نتيجة زوينة. غير هذاك الميبس غادي ديروا الكمية مضاعفه، يعني غادي تضاعفوا الكمية. وهاد الوصفة كما قلت لكم فهي زوينة بزاف. دابا انا هنايا دايرة واحد شوية ديال الماء كيسخن، فدايره الماء سخون غادي يسخن ليا ونكمل معكم الوصفة. فهنايا كيف ما كتلاحظوا الماء ديالي هو طبخ ليا مزيان وسخن، فغادي نضيفوه على هاد المكونات على هاد الشكل. غادي نحرك مزيان وغادي نغطي عليه. ضروري هاد المرحلة هادي اننا نغطيو عليه باش هكا هادوك المكونات اللي وضعنا كاملين يطلقوا لينا مزيان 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 في هاد الخليط هذا اولا في هاد المحلول. وعاد ديك الساعة غادي نعطيكم طريقه الاستعمال ديالو. ما خليته تقريبا واحد 5 دقائق، وهاد المكونات هادو عطاوني المفعول ديالهم في هاد الخليط هذا. دابا غادي نزول هاد اكليل الجبل. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش مشكل فيقدروا يخليوه، ما كاينش مشكل. انا بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش هكا بحال هكا يكون في المحلول فيمكن ليهم يزولوه. انا ما عنديش مشكل انني نخليه، غير عطيتكم فكرة انكم تقدروا تحيدوه على هذا الشكل. فالطريقه ديال الاستعمال ديال هذا المحلول هذا فهي جد سهلة وبسيطة، انكم غادي تشربوا هذا المحلول وانتم في الفراش ديالكم. يعني ملي غادي في ديك الوقيته اللي غادي تغطيو المحلول ديالكم وتخليو هاد المكونات يطلقوا في هذا الماء هذا، فغادي تمشيو تهزوا الكويز ديالكم، غادي تمشيو في المكان اللي كتنعسوا فيه، فغادي تمشيو وغادي تخليوه حتى دوز كيف ما قلت لكم واحد الوقيته بيد ما طلقوا المكونات، وغادي تعريو عليه وتشربوه وانتم في الفراش ومغطيين مزيان مزيان مزيان، حيت هاد الوصفة هذه ضروري باش تكونوا مغطيين وسخانين باش هكا المفعول ديال الوصفة كينجح معكم 100%. ماشي تشربوه وتبقاو غاديين جايين، يعني خصكم تشربوه وتكاو وتغطاو مزيان. الا حسيتوا بواحد التعرق فعادي جدا، بالعكس تما غادي يكون هاد المحلول خدم لكم مزيان وهناكم. من بزاف ديال المشاكل اللي كنعانيو منها في هذا الوقت هادي وفي هذا الجو هذا. وان شاء الله هاد الوصفة هذه تنجح معكم وتنفعكم وتبارطاجيوها مع الناس كاملين باش هكا كلشي يستافد وتعمل فائدة على الجميع ان شاء الله. والله يشافي الجميع باذن الله ويكون شفاء تام. وان شاء الله نعطيكم المزيد والمزيد من الوصفات اللي كتسولوني عليها والوصفات اللي كتطلبوا مني. هذا هو الفيديو كيف ما كتلاحظوا، كنتمنى انه يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الى عجبكم فيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتشتركوا في القناة. بالنسبة للناس اللي اول مرة غادي يشوفوا القناة ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله، تبقاو على خير.